بنعمتي المعبود بقدرتي المطاع بسلطاني المرهوب من عذابه وسطوتي النافذ أمره في سمائه وأرضي الذي خلق الخلق بقدرتي وميزهم بأحكامه وعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله تبارك اسمه وتعالت عظمته جعل المصاهرة السبب لاهما وأمرا مفترضا أرشد به الأرهام وألزم الأنام فقال الزمين قائل وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا فأمر الله يجري على القضاء وقضاؤه يجري إلى قدري ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعيده أم الكتاب إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إن الله تعالى أحل الذكاء وندب إلى أهرم صفاه عز في الأدب الأليم عليه فقال تعالى في تحريمه والنهي عنه ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال تعالى في الأمر بالتقوى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رهب عن سنتي فليس مني أوصيكم ونفسي بتقوى الله أقول قولي هذا واستغفرها العظيم لي ولكم ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم